نعرف، لا نحكي على السنين، محافظة على الواحد، السنين والفم والكل. خلي dentifrice. اسمعني اسمعني. عندكش عروض المدة هذه؟ عندكش حاجة؟ عندي. عملتش حوايج على المجلس التاسيسي؟ بقي عروض، وقالوا لي الاولاد، قالوا لي تمشي قصة، خاصة انا هذاك واحد باش نقول لهم المشاهد اللي عندي في المصر في اخر الانباء وفي الواحد وش خلوني. انت وحدك وحدك فهمت روحك وطبيعتك ولا؟ ليه ما نجمش نخدم في الفوضى؟ الفن حاجة حلوة والمسرح حاجة حلوه. ما عادش شكون يعطيك عروض زاد؟ قبل كنت هيك عندك. راني عانيت نفس المشكله، استنى نقول لك. في 88 كي خدمت يمشي فوكس يجيبوا بيه اي مهرجان باش يجيبني دار، يا خويا فكرينا مازال كي بن علي، يا خويا تجيناش مشكله، يا خويا رخنا منها. تويك باش تولي تقريبا مع ثقتي، لانه عندنا شبيبه، الشبيبة اللي عندنا تو ماهيش موجودة راهي 88. تو خويا فكرينا مشاكل مع النهضه، يجينا جماعة النهضة بلبزونا العرض فراد ريت انا. خايفين يخدموا معاك؟ كل 20 سنة عملت بلبيص. بار. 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 نرجع بك المجلس التاسيسي، تبع في المجلس التاسيسي؟ جاي نتفرج ساعات كي يبدا ثم شكون يقول مع تقدير كي يبدا رئيس الجلسة مصطفى بن جعفر، كي تبدا المراة ذيك، ليه ما نجمش، المراة تقول بالعصا سيدتي انستي ولا شنو. كيفاش كلام هذا؟ والله ريتها تبدا تعيط تعمل تضحك ضحكه كيف اركع شنو توا، لا لا وفالك، لا وفالك 4 دقائق وفالك وفالك، وهي تضحك ضحكه. بابا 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 جيبوا psychiatre يحل لنا الضحكة ذيك. وسي مصطفى. سي مصطفى بن جعفر التاريخ برك سيثبت توا صحيح ولا لا. انا نتصور التكتل عاون مليح في الفترة الاخرى، خاصة في حكاية الوزراء والوزارة. رب الحق déjà شكون طلع من الوزراء نتاع التكتل ما عجبنيش انا، كان وزير التربية. جديد؟ لا. سي عبد اللطيف عبيد. لا جديد عاد باش يهزنا الى اللوحة والممحات بقدره الله. تعرف الممحات ما خلطش على المدب. لا على المدب ونعرف كذا، ما خلطش على المدب. خويا ربي تستر حسب اللي قريت. وزير التربية الجديد راهو دكتور في علم الاجتماع وناشط سياسي، وكان يخطب في الجامعة وخطيب وكذا. علاش تسب في الراجل؟ ما سبيته تيجي عندك كلمة تسب. شنو انت ما نكمل الحصة هذيك انت دخلت الحبس. ما سبيتش. لا. قلت ربي تستر. يا خويا ما يقول لك اقرا ياسين وشد حجره في ايدك، هاني شاد الحجيران. قلت ربي يستر لا يرجعنا اللوحة الممحات. اذا كان رينا انا نعرفه ما يحبش الفرنكوفونيه. مرة قالت له واحد هكا. اي صحيح. هكا اي وخي. ايش معناتها شنو؟ وخي هاني قلت انا الحركات. انا قلت ان شاء الله ما يرجعناش للوحه الممحات. ان شاء الله. ان شاء الله راهي مش سب ان شاء الله. انا لما نعرفوا الراجل ان شاء الله تسلفني انت اليوم 50,000 ان شاء الله. نجم انت ما تسلفنيش وكا وفوت الحكاية. انا تمنيت وانت رفضت الامنية. وزارة الثقافة اليوم شنو امورها؟ انت على النار كلها.